انا بناتي مفقودات، اسمهن شمس علي وقمر علي، عمرهن 13 سنه. بناتي انفقدن صار لي شهرين. ايش قد اعمارهن؟ اعمارهن 13 سنه. يعني اثنيناتهن 13؟ اثنينهن 13 توم هن. ها. اي، انفقدن من عندي، وانا اطلب من عندكم ومن الكادركم ومن اي يعني كمثل جهات معنيه يعني يلقوا لي بناتي، وهي فرصة زياره، عسى ولا على القاهن ان شاء الله. زين، انت ما بلغتي الدوله، وزارة الداخليه، الامن الوطني، قيادة عمليات بغداد؟ انت تحكين عن مشكله، وهذه المشكلة انت اكو فرق بين مفقودات او هاربات او مخطوفات، هن شلون انفقدن؟ انا طبعا استدراج عن طريق شخص، ولد، والولد حاليا هسه هو عند المكافحه وما مقصرين وياه، بس الولد يقول انا ذبيتهن بالطابشي. يعني شلون استدرجهن؟ ايش قال لهم؟ عن طريق التيك توك، تليفونات، يعني تواصل هالشكل. اي، فاخذهن، وهن بناتي طلعن من البيت، اثنينهن هن توم، طلعن الساعة 5 الفجر، يقول عسى ولعل يعني اهل الطوبشي يوقفوا لي يلقوا لي اياهن بناتي، قالوا اغلب شيء قالوا ذابيهن يم مناطق الحواسم مال الطوبشي. نعم. اي، الزراعة. كاميرات ماكو مال عمليات مال المحافظه؟ مو احنا اجينا للمكافحه بوقت متاخر، احنا كنا مسلمين هالمركز مال الشعلة. فتعرف عاد بطيء المحلية، مو مثل المكافحه مباشرة يشتغلون. نعم. بس هم ما قصروا، لزموا الولد. وان شاء الله. شلون عرفوا للولد؟ عن طريق تليفوني تواصلوا وياي. اني استدرجته لان هو راسلني سالني على بناتي، قال ها شمس وين وصلتي على بنتي؟ فاني قلت فرصة، حكيت وياه، سويت نفسي اني بنتي شمس، حكيت وياه، اخر شيء قال لي تعالي لي يم جسر دباش، التقي بيك. ها، فاني رحت الجسر دباش، من شافني اني والدتهن عافني وشرت. اي، بس عن طريق التواصل والمراسله ورقم جبنا الولد، والحمد لله الشكر هو بيد. هاي هنا المكافحه هي ورا ما اي المكافحه. ما حكى وياك هو؟ لا، ما هو راسلني عن طريقه. لا، بعدها ما حكى، ما قال لك وين ودى البنات، ايش سوى؟ دوخني. ايه؟ يعني توسلت بيه، قلت له ما اشتكي عليك رجاء، فدوى لقلبك، بناتي ذني اريدهن، انا ما عايفه لفت شيء رخيص، بناتي ذني. قال لي ذبيت لك اياهن بالبيروتي، دورنا بالبيروتي ماكو، يوم يقول لنا بالاسكان، يوم يقول لنا بالمنصور، يوم بالحارثيه، فرنا المناطق كلهن، اخر شيء من لزمون مكافحة قال بالطابشي. يعني لو بذاك الوقت كان حصلت بناتي، يعني بناتي لحد الان ماكو، والله صار بي ضغط وتعبانه نفسيا. والدهم شو يقول؟ والدهم تعبان هماتين، يعني هماتين حاله حالي ندور، والله تايهين احنا هسه حاليا. عمليات بغداد، وزارة الداخلية، يعني هم دا اشوفهم انت حسب الكلام اللي انت تفضلتي به وكانما دا يشتغلون خلية، زين هذه الخلية ما قدرت.